عايش وسط دنيا عجيبة غريبة، يلي نبشت الجرح دور طبيبه، وإن كنت ما تدري تراها مصيبة. ما للجهل قانون لا صرت خايب، والمعرفة فيها مهابة وتقدير. دايم نقول العلم وأهله على خير، وإن زادوا الجهال نحتاج تغيير في مجتمع مبلي صغير وشايب. ما لي عتب يلحق صغيرين الأعمار، ما يفهمون اللي جرى كيف هو صار. عاشوا وسط غابة حوت كل الأخطار، من طيبهم عاشوا وسطها حبايب. أعتب على من جاد ربي عليهم، والعافية والمال من بين يديهم. والله مغنيهم ولا فاد فيهم، لكن قليل اللي معه راي صايب. أغرتهم الدنيا عن العلم والدين، ما همهم نشر الهدى في الميادين. بالعكس هم صاروا علينا معادين، حثوا على هدم الفضيلة ركايب. ظهر البناء مهدوم بعد اختراقه، صار التبرج رمز لأهل الأناقة. لو تنكر بمعروف مالك علاقة، عشنا وشفنا في زمان العجايب. وين الرجال اللي لهم ذكر باقي، اللي لهم تفكير واعي وراقي، اللي على الأمة كما نهر ساقي لاشتدت الكربة وجات النوايب. كثروا دعاة الشر والشر نيران تحرق مبادينا باسم حق الإنسان. ولت مباديهم بعد جر الألحان، واستهونوا ما كان من قبل عايب. هذه حقائق وضعنا وش مصيره، الله يكرمنا بنور البصيرة. يا صاحبي جرحك بحالة خطيرة، جمرتك والبارود صاروا قرايب. وإن كنت داري فالمصيبة عظيمة، والجرح دامي والبلاء من صميمه. وضعك ترى مزري وربك عليمه، ما غير التبرير حجم المصايب.